Hello hello، كيفكن يا حلوين؟ ان شاء الله تكونوا منيح. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو اليوم الفيديو كنت بمحل عطورات، برفان يعني perfume، مستحليت ريحة برفان بتجنن. فرجيكم nails تبعولي. عملت هذا اللون الأصفر الدارج وعليهم هون تلات ورود وهيك. شايفين؟ واحد اثنين تلاتة. 100 ملي من La Bella Viva Rose، اسم ال perfume Vivi Love. هيك ال packaging mauve pink، كتير حلوة وإلها هيك محليتها، كتير فخمة، ريحتها top. أنا اسمها Vivi، اسمها ليكو بينكتب هون Vivi Love، Vivi Love يعني أي شي فيكم تقولوا. كتير حلوة الريحة، مليانة. أنا هلا رشيت قبل ما أجي، قبل ما أفتح لكم الفيديو رشيت ثلاث رشات، وهلا رشتين فخمسة بروحوا. يعني هي كلها بعضها 100 ملي ملي شي. بس يكون packaging كتير حلو. وهيك كتير ريحتها حلوة كويس. أنا وعدتكم أي شي بشتريه بصور لكم إياه. في إجتني هدية بس أنا ما صورت لكم إياها، انطروا فيديو لهدية إجتني. ف جبت هيدا الخاتم من Cartier. اسألوا أهاليكم شو هو Cartier، هو شي ماني رح أقول، بس من Cartier. ليكم مكتوب الاسم. شو خاتم. مكتوب Cartier. المهم ف قولوا لي مبروك، بكره ال happy birthday تبعي، ما حدا قال لي happy birthday. كرمال تفرجوني انه انتو بتحبوني كتير، like subscribe لنوصل لل 450، نوصل بعدين لل 500 ولا ال 1000 ولا ال 200 ولا ال 2000 ولا ال 100,000، نجيب مع بعض الدرع، لازم شوي شوي. Bye.